تعني بهذه الكلمة؟ الوغ بلومباج دوك بون هاد الكلمه اصلا البلون هي غلطه باسكو دوكا ما كاش البلون في البلومباج. البلون باسكو دوكا شافوا بلي سي ميتال توكسيك للارثيما، دونك حنا مازلنا نقسموه بلومباج من دوكا اصلا هو في الماده ما فكاش البلومباج، ما اكزيستيش البلومباج. هذاك سي اون ماتيير واحده اخرى اللي فيها الفضه، فيها بليزيور ما فيهاش البلون. دونك ديجا لو مو هذا تسمى كيما نقولوا بكري كانوا يسموه هكذا. انما دوك خلاص حنا نوبل نوبسيغاسيون مي البلومباج كيما نسموه. دوك كاين زوج انواع برينسيبالمون اللي كاين لا غيزين كي نسموه الكومبوزيت سي كوم دي بلاستيك، وكاين داك اللي يسموه البلومباج هذاك اللي جاي كغي هذاك شو كوم ميتاليك. هذاك بون هو ستان لياج دو ميتوس ما في بليزيور معادن لداخل اونتر اوتر الفضه اونتر اوتر الميركور. دونك بكري كان فيه البلومباج دوك خلاص ما يسموش بلومباج. دونك هادو هما لي برينسيبو لي دو ماتيير، وهادو هما كي تكون سوسه باش كي نحفروها ونقوها باش نخلوهاش هكذاك نديروا هاد الماده باش كيما نقولوا نغلقوا الدرسه باش ما تزيدش تعاود تسوس مع الوقت. فوالا وشنو هي المواد اللي تكون منها هذا البلومباج؟ انا جوستومون قلت لك كاين زوج دو ماتيير. كاين لو كومبوزيت هذاك ماتيير سي اون ريزين جو سي كوم ان بلاستيك، وكاين هذاك اللي اسمه بلومباج هذاك اللي جاي كغي ولا جو ميتاليك. هذاك سي فيه بليزيور ميتو جو الياج تاع لي ميتو. هذاك سا سابيل لامالغام. فوالا هو لو بلوز انسيان اون بو دير بارمي لي بلوز انسيان باسكو دوكا اللي خرج جديد لا ميم كولور تاع لا دون. الاخر كان كما نقولوا جاي شويه كحل شويه، دونك الناس ولات ما تحبش باسكو جو يبان كحل هكذا سي با تري استيتيك. مي مع لا نوفو هذا كومبوزيت يجي لا ميم تانت كو لا دون، دونك استيتيكمون يجي شباب. هل لهذه المادة تأثيرات جانبية على بعض الفئات ولا بعض الأشخاص، ولا كامل الأشخاص يقدروا يوضعوها بدون قلق؟ الوغ جوستومون دوك هو بوغ لامالغام كوم فيه كيما نقولوا فيه معادن. دوك واحد اذا باغ عنده حساسيه انا لغجي سيغتان ميتو هذاك ما يقدرش يديرها. بون سي تري تري غار بصح كاين عندهم كيما كاين ما يحمش الفضه، كاين ما يحمش الذهب، عنده اون الرجي سي لا ميم شوز. تقدر تكون عنده راجل وكان دي فوا تولي يدير له كيما اون الرجي دي سوسون دو برولور هذوك هذا ما يقدرش يديروا. مي الكومبوزيت جينيرالمون سي تري تري غار واحد يكون عنده الرجي باسكو فريمون سي كوم دي بلاستيك دونك صافا يا موان دو ريسك. بون كاين ثاني اون اوت ماتيير هذيك بون نستعمل سورتو بور لي زونفون. هذا سا سابيل لو فيريونومير. هذا لافونتاج تاعو سي كو فيه لو فلوور تسمى هو اصلا فيه الفلوور وكم السنان تاع الصغار تسمى حنا اون فو لي بروتيجي دونك كي نديروا لهم يطلق الفلوور في السنان دونك تساعد باش بروتيجي لي دون. وشنو هي الحالات اللي تتطلب انه يدير فيها البلومباج؟ الوغ البلومباج قلت لك هو سي جوست بور رومبلاسي كي الدرجه تنتكل مسوسه دونك لازم نعاودو نبنيوها. دونك باش نبنيوها نستعملوا هذه الماده باش يقدر الانسان يعاود ياكل عليها، وبيان سور باش يكون تمنيت استيتيك باسكو كي عندك هنا حفره ماشي شابه. ما هي المدة الزمنية اللي يبقى فيها البلومباج على حاله، ومتى يبدأ بالتآكل والسقوط؟ الوغ بون لو كومبوزيت حنا اون جينيرال نقولوا عنده اون ديغي دو في دو à peu près 5 ans et plus. Bon, شنو 5 ans et après 5 ans il faut faire des contrôles pour vérifier est-ce que مازالو مليح parce que après 5 ans يقدر يتشقق شويه يقدر ينتكل جا لا كولور تاعو تتبدل en généralement. Donc il faut faire un contrôle mais يقدر يشد un peu plus peut-être un peu plus jusqu'à 10 ans. L'amalgame هذاك اللي جاي كغي هذاك نورمال يشد 20 سنه كي والو باسكو كي جاي كي الحديد دونك سي بلو سوليد دونك هذاك يشد بوكو بليس نقولوا حنا 15 ans مينيموم. فوالا وشنو هي الطريقة الأمثل باش نحافظوا على البلومباج؟ عندنا نقولوا البروساج سي لا ميور فاصون دو بروتي باسكو كيما تبروسي بور بروتيجي لي دون تاني البلومباج يشد خير. Donc c'est le brossage tout simplement. Ou bien sûr il faut éviter par exemple il y a normalement يشد un plombage qui est bien fait toujours يشد même تعد عليه تاكل عليه mais toujours il faut éviter les حاجات بزاف اللي تلصق par exemple النوكا هذا c'est tout mais sinon normalement اذا مخدم مليح تاكل normalement aucun problème. Le plombage هذا دكتور est-ce que ما يأثرش البلومباج على الريبيتيسيون تاع الباسيون est-ce que ما يأثرش على تآكلها وسقوطها بالكامل للدرسان؟ contraire هو اللي يحمل
الكلمة؟ الوغ بلومباج دوك بون هاد الكلمه اصلا البلون هي غلطه باسكو دوكا ما كاش البلون في البلومباج. البلون باسكو دوكا شافوا بلي سي ميتال توكسيك للارث. دونك حنا مازال نقسموه بلومباج من دوكا اصلا هو في الماده ما فكاش البلومباج ما اكزيستيش البلومباج. هذاك سي اون ماتيير واحده اخرى اللي فيها الفضه فيها بليزيور ما فيهاش البلون. دونك ديجا لو مو هذا تما كيما نقولوا بكري كان يسموه هكذا. انما دوك خلاص حنا نوبل نوبسيغاسيون مي البلومباج كيما نسموه دوك كاين زوج انواع برينسيبالمون اللي كاين لا ريزين يسموه الكومبوزيت سي كوم دي بلاستيك وكاين داك اللي يسموه البلومباج هذاك اللي جاي كري هذاك شو كوم ميتاليك هذاك بون هو استعمل ليش دو ميثود ما في بليزيور معادن لداخل اونتر اوتر الفضه اونتر اوتر الميركور. دونك بكري كان فيه البلومباج دوك خلاص ما يسموش بلومباج. دونك هادو هما لي برينسيبو لي دو ماتيير وهادو هما كي تكون سوسه باش كي نحفروها ونقوها باش نخلوهاش هكذاك نديروا هاد الماده باش كيما نقولوا نغلقوا الضرسه باش ما تزيدش تعاود تسوس مع الوقت. فوالا وشنو هي المواد اللي تكون منها هاد البلومباج؟ انا جوستومون قلت لك كاين زوج دو ماتيير. كاين لو كومبوزيت هذاك ماتيير سي اون ريزين جو سي كوم ان بلاستيك اللي اسمه بلومباج. دونك باش كيما نقولوا باش نحميوها بور لا بروتيجي نديروا لها غلاف والغلاف ça s'appelle une couronne ou une jaquette ou plusieurs ou qui يكونوا plusieurs dans لاصقين تسمى كي يكونوا plusieurs dans ça s'appelle un bridge. دونك كي تكون وحده سي une couronne ولا une jaquette كي يولوا plusieurs لاصقين ça s'appelle مش نسموه ça s'appelle un bridge. دونك هذه بريدج justement دونك عندك لو بيت استيتيك باسكو لي بارفا يكونوا لي ماشي شابين ولا لا كولور ولا نغلفوهم ولا كاين كيما قلت لك دونك ترشع ولا تكسر ولا باغ ان شوك ولا وين سنانو كيما نقولوا عم تكسروا له باش نعاود نديروا له حاجه فيكس باسكو كاين ثاني نقدروا نديروا لي زاباري موبيل هذوك ماشي لازم يلبسوا وينحيه بون دونك سي بلو جينون. دونك نقدروا نستعملوا حاجه فيكس وتغلف سنان وي سا بروتيج لا دون باش تشد اونكور بليس. وشنو هي دكتور الماده اللي يصنع منها هاد لا جاكيت؟ كاين بليزيور مواد برينسيبالمون اللي يستعملون بزاف. كاين لا ريزين هي جايه كيما تشبه البلاستيك. نهضروا على نوتر سوجي اللي هو لو بلومباج. ماذا نعني بهذه الكلمة؟ الوغ بلومباج دوك بون هاد الكلمه اصلا البلون هي غلطه باسكو دوكا ما كاش البلون في البلومباج. البلون باسكو دوكا شافوا بلي سي ميتال توكسيك للارث. دونك حنا مازال نقسموه بلومباج من دوكا اصلا هو في الماده ما فكاش البلومباج ما اكزيستيش البلومباج. هذاك سي اون ماتيير واحده اخرى اللي فيها الفضه فيها بليزيور ما فيهاش البلون. دونك ديجا لو مو هذا تما كيما نقولوا بكري كان يسموه هكذا. انما دوك خلاص حنا نوبل نوبسيغاسيون مي البلومباج كيما نسموه دوك كاين زوج انواع برينسيبالمون اللي كاين لا ريزين يسموه الكومبوزيت سي كوم دي بلاستيك وكاين داك اللي يسموه البلومباج هذاك اللي جاي كري هذاك شو كوم ميتاليك هذاك بون هو استعمل ليش دو ميثود ما في بليزيور معادن لداخل اونتر اوتر الفضه اونتر اوتر الميركور. دونك بكري كان فيه البلومباج دوك خلاص ما يسموش بلومباج. دونك هادو هما لي برينسيبو لي دو ماتيير وهادو هما كي تكون سوسه باش كي نحفروها ونقوها باش نخلوهاش هكذاك نديروا هاد الماده باش كيما نقولوا نغلقوا الضرسه باش ما تزيدش تعاود تسوس مع الوقت. فوالا وشنو هي المواد اللي تكون منها هاد البلومباج؟ انا جوستومون قلت لك كاين زوج دو ماتيير. كاين لو كومبوزيت هذاك ماتيير سي اون ريزين جو سي كوم ان بلاستيك وكان هذاك اللي اسمه بلومباج تاع لو باسيون يخدم عليها وفوقها يسكولتي اون دون. دونك جوستومون يسكولتي دونك اون سكول لا دون نجي نسيوها جينا ما نيسياج بور فوار اسكو تجي شابه اسكو لا فورم مليحه اسكو كيعض عليها ما تجينيش واذا تكون بيان نعاود نرجعوا للبروتيزيست يديرها لا فينيسيون ونجو لا ديرنيير سونس نلصقوها له اي سي بون. اسكو لو باسيون يقدر يحافظ على هذا التغليف لمده طويله ولا يغيرها؟ الوغ هي جوستومون علاش قلت لك هنا سا ديبون لا ماتيير. لا ريزين كيف عندها اون ديغي دو في بلو كورت
باسكو لا كولور تاعها تتبدل وتقدر تكسر بلي فاسيلمون. لا سيراميك تشد بلوس، دونك اذا نقولوا لا غيزين ابوبخي تشد 5 ans، لا سيراميك تقدر تشد 10 ans 20 ans فاسيلمون، كان بيان سور وكان واحد يبروسي مليح ويحضر عليهم. دونك ابخي تقدر تتكسر، تقدر بون هذيك سي نورمال، مي جينيرالمون تقدر تشد هكذاك. فوالا. دكتور، اسكو الاشخاص اللي يقوموا بتغليف الاسنان يقدروا يتناولوا الطعام مثلهم مثل الاشخاص الاخرين، ولا كاين اشياء يتفاداوها؟ الوغ جوستومون هي جينيرالمون حنا بور لا ريزين، سورتو بور لا باسكو لا ريزين تلصق فيها، يلصق فيها شوينغام، يلصق فيها الماكله، دونك سي بلي جينون. حنا نقولوا لهم ما ياكلوش بزاف حاجه اللي تلصق كيما النوكا. لا سيراميك ما عندهاش فريمون لو بروبليم، سي سا لافونتاج تاع لا سيراميك. هذه حاجه الاولى. دوزيامون جينيرالمون اللي عندهم لي دون فيكس سورتو تاع القدام، هادو تاع الجين تاع القدام فو با يجبدوا بهم بزاف. باغ اكزومبل واحد ياكل ساندويتش يجبد به، ولا التفاح يجبد به، دونك هذاك لو موفمون بون يديرها اون فوا دو فوا معليش، بس ابخي دي زاني حسب لي يقولوا 200 مره 300 مره هذيك لا دون تقدر تزعزع مع الوقت وتتنحى. دونك فو ايفيتي توش حاجه يقدر يجبد بها، باك يحس بها ساشي، كاين يحل قرع بفمو، هادو كامل فو يديرهم اللي عنده حاجه فيكس، باسكو لا دون هذيك تجوي يزعزعها بزاف. فوالا. وشنو هي النصائح اللي تقدمها في الاخير في هذا الموضوع؟ فوالا دونك توجور الوغ كيما السنان كيما لي دون ارتيفيسيال يفو واحد يبروسي صافي. داك واحد عنده سيراميك كسنانو مي مردوش ولا مي باسكو يقدر يكون شويه فيد، تقدر تدخل الماكله تقدر تسوس. دونك واحد كون ما يبروسيش بها ويخلي الماكله سي با موفي، لا جونسيف ثاني تقدر تمرض بلو رابيدمون. كاين يقول باغ اكزومبل هذا شنو الفيكس يقول لك يمد الريحه، هو ماشي فريمون يمد الريحه، سي الماكله كي تلصق فيه باسكو واحد ما نقاش مليح هذيك الماكله كما قلت تمد الريحه باسكو تخمر. دونك سي تري امبورطون واحد يغسل سنانو طري بيان كي لي سنانو تاع الصح. الحاجه الاولى وبيان سور كما قلت لك لا فاصون دو مونجي تما هذه لو فاصون دو تيغي سي موفي، سو فو واحد يجبد بهم يعاد ياكل واش يحب ليسونسيال هذاك الجبيد بزاف اللي ماشي مليح. فوالا.